quatrième question. On suppose dans un autre cas que le mouvement se fait avec frottement. Donc هنايا غادي نرجعوا للحالة ديالنا الأولانية يعني فاش كانوا عندنا 3 forces. Donc on suppose dans un autre cas que le mouvement se fait avec frottement. Je vais les frottements donc شنو يتغير تغيير R غتولي incliné et que les frottements sont équivalents à une force F. Donc كنعرفوا أن R كتكون من جوج ديال لي كومبوزونط R هي هادي. دونك كتكون من جوج لي كومبوزونط ديزولي عندك RT و RN هادي هي RT وهادي هي RN. دونك إلا كان لو سونس دو موفمون هو هذا هو السونس دو موفمون داكوغ عندك RT كتكون توجور في لو سونس كونترير و RN توجور بيربونديكولور au plan. Donc هذه هي اش هذه هي R يعني لا سوم ديالهم. دونك هذيك RT هاد لا فورس يعني ريسبونسابل على لي فروتمون RT قالوا لي ان RT هي كنسميوها F ولا F كتساوي شحال 0.5 نيوتن. trouver trouver la nouvelle expression d'accélération et calculer sa valeur. صافي دابا غادي نقلبوا على nouvelle. دونك هنايا راه عاوتاني غادي نابليكيو لا دوزيام لوا دو نيوتن. دونك شنو هي اهم حاجه غتبان لك من دابا؟ اهم حاجه هو ترسم الشكل. صافي هو ترسم الشكل. دونك بي ما عنديش فيها مشكل غادي نرسموها ديال او اكس. لا فورس اف هي هادي هذا شنو اللي يتغير هو ار. دونك هنا d'après la deuxième loi de Newton d'après la deuxième loi de Newton ما غاديش تعاود لي عاوتاني سيستيم اتيدي وكذا وكذا بطبيعة الحال d'après la deuxième loi de Newton on a P plus R plus F est égal à Z est égal à M à G est égal à M à G. Donc on dirait la projection sur OX تعطيني هي PX plus RX كنا كنكتبوها هادي بالضغمة العينين بلا ما نبقاو كنعقدو الأمور هي M à G à GX. Donc la projection هي ديال P sur l'axe OX كتعطيني زيرو لأنها بيربونديكولار عليها. Donc زيرو RX la projection ديال R على OX هي هادي. دونك لا بروجيكسيون ديال l'extrémité تعطيني هاد l'extrémité la projection de l'origine هو هاد لو بوين. دونك هادي هي اش هي R هي RX. دونك قلنا بلي la projection ديال R sur l'axe OX هي RX. داكوغ. دونك هنايا هاد RX كتساوي هي RT يعني لا كومبوزون طونجونسيال ديال R. دونك اللي ما عارفش ار تي قرينا في الكور مثلا بلي ان الى ار يعني سو كومبونز دو دو فيكتور ار يعني سو كومبونز دو دو فيكتور. دونك كتكون يعني بلا كومبوزونط نورمال ار ان ولا كومبوزونط طونجونسيال ار تي. داكوغ. دونك لا سوم ديال ار تي لا سوم ديال ار تي بلس ار ان كيعطيني ار. دونك واحد ليغور اللي كيطيحوا فيها بزاف التلاميذ قلنا فاش كتكون عندي فاش كيقول لي الموفمون سون فروتمون ار ني با يعني نيتيكال با ا زيرو. داكوغ. شكون اللي كيتيكال ا زيرو هو ار طونجونسيال. دونك ار طونجونسيال في الكور شفنا هي اش هي يعني لا سوم دي فورس دو فروتمون. متفقين؟ دونك داك لا فورس دو فروتمون كنمثلو بان سون فورس كنسميوها لا كومبوزون طونجونسيال ار تي ولا اما ار تي ولا اف مينيسكول. داكوغ فيكتور. وبالنسبه ل نورمال هي لا كومبوزونت نورمال. متفقين؟ دونك هي ريسبونسابل على ريسبونسابل باش لو كور يعني ما يمرش با دو لو سول. دونك هي مسؤوله على داك لو كور يعني باش ما ينغرش ليا في لو سول. داكوغ. هي اللي كتخليه واقف. داكوغ.
دونك ايغ نورمال راه توجور كاينه ايغ نورمال راه توجور كاينه شكون اللي مرة كتكون ومرة ما كتكونش هي ايغ طونجونسيال دونك فاش كيقولوا لي الموفمون سون فروتمون ايغ توتال ايغ طونجونسيال ما عنديش ماشي ايغ توتال ايغ طونجونسيال ما عنديش دونك الا كنديرو السونس دو موفمون هو هذا نرجع لوكا ديالي غنديرو السونس دو موفمون هو هذا متفقين دونك عندي هادي هي ايغ توتال غادي ايغ طونجونسيال ديزولي ايغ طونجونسيال هي هادي صافي وعندي هادي هي ايغ نورمال ايغ نورمال طونجونسيال يعني راه ماماسها هادي هي ايغ نورمال دونك لا سون ديال ايغ ان و ايغ تي راه كتساوي ليا هي ايغ دونك اش كنلاحظوا فاش درنا لا بروجيكسيون ديال ايغ على او اكس لقينا ان ايغ لا بروجيكسيون ديالها كتساوي ايغ اكس وهاد ايغ اكس اش كتساوي هي ايغ طونجونسيال داكوغ دونك شنو غادي نديرو قلنا بي اكس كتساوي 0 بي ايغ اكس كتساوي ايغ طونجونسيال داكوغ دونك راه ايغ se compose de deux vecteurs R tangentiel و R normal la projection ديال R لقيناها هي اش هي R tangentiel متفقين واش درنا الاسقاط لقينا كتساوي R tangentiel ما عليناش بلس بالنسبه لو سونس دو موفمون ديما ما ننساش ديما فاش كندير لا بروجيكسيون كنشوف لا سونس دو موفمون دونك ار اكس كتساوي ار توتال يعني في لا نورم في الطول ديالها متفقين ولكن ار اكس رومارك كي دايره مع او اكس يعني لو سونس اوبوزي دونك فاش كتكون هاد لا بروجيكسيون قلنا عندها لو سونس اوبوزي ديال او اكس كنزيدو موان دونك هنا راه خاصني ندير ان موان داكوغ دونك غنمشيو ل اف لا بروجيكسيون ديالها قلنا هاد لو بوين يعطيني هاد لو بوين وهاد يعني هاد ليكستريميتي غادي هاد ليكستريميتي هادي هي اف اكس من هنا حتى لهنا داكوغ اف اكس دونك غادي نكتبو اف اكس اش كنلاحظو اف اكس يتيغال اف داكوغ يعني عندهم نفس الطول و دونك غادي نديرو هي اف و بويسك اف اكس عندها لو سونس ديال او اكس دونك غادي نديرو بلس يتيغال ام اش ام ا جي دونك هنا عندنا لا بروجيكسيون ديال ا جي هي ا جي اكس قلنا بويسك لو موفمون سو في سولو لاكس او اكس متفقين بما ان الموفمون كيمشي سولو لاكس او اكس متفقين لا كومبوزونت ديال يعني شكون اللي كيتغير جي عنده جوج حنا في واحد الموفمون اللي هو ريكتيلين دونك عندنا ايغريك و اكس مثلا و زد هاد جي عنده ايغريك و اكس و زد هاد ايغريك و زد كونستانت متفقين سون كونستانت شكون لي فاريابل هو اكس دونك فاش غادي دير لها لي غيفي قلنا ديال ايغريك و زد غتلقى ايتيغال زي زيرو باش تلقى لا فيتاس غتلقى ايغريك زد ايتيغال زيرو دونك شكون اللي غيبقى ليك شكون اللي غادي يبقى ماشي n'égal pas à 0 ou à x. D'accord. Donc, lorsque le mouvement se fait selon OX, selon OX, had AG, d'après كتساوي juste AGX. Donc, AGY, قلنا كتساوي 0. Donc AGX est égal à AG va justifier les puisque le mouvement se fait selon l'axe OX, AG est égal à AGX est égal à AG. Donc, نسينا هنا اش كنقلبو trouver la nouvelle accélération. Donc la nouvelle accélération on a MAG est égal moins RT plus F donc AG est égal à quoi? Il y a F moins RT sur M. Allez, la nouvelle accélération on va dire application numérique F est égal à F de Newton moins RT à 0,5 sur M 0,5 je pense d'ailleurs 0,5 donc il y a 1,5 sur 0,5 donc il y a 3 mètres par seconde au carré donc AG est égal à 3 mètres par seconde au carré et calculer sa valeur donc RT il y a F RT il y a F puisque on est égal à 0,5 Newton. Donc, c'est la question, dernière question, l'exercice. On définit le coefficient de frottement K par la relation K est égal tangente phi. D'accord? Calculer K.
Donc le coefficient de frottement اش كيساوي هو la composante tangentielle après la composante normale Rn. دونك انت باش قلنا نرجعو للشكل اللي فات عندك فيه هي هادي صافي لونغول دو فروتمون هي هادي في داكوغ طونجونت ديالها طونجونت في تيكال كوا طونجونت في كيساوي هو السينوس على الكوسينوس صافي يعني سينوس في على طونجونت في دونك هنا شكون اللي كيمثل ليا المقابل واش ار تي ولا ار ان بطبيعة الحال هو ار تي فين هو السينوس ديال في هو هذا صافي السينوس ديال في هو هذا وفين هو الكوسينوس هو هذا صافي هذا هو المحاذي دونك عندك هنايا هذا هو المقابل دونك هذه هي ار تي دونك الا درتي واحد ترانسلاسيون غتكون عندك هذه هي ار تي واحد ترانسلاسيون داكوغ هذا هو المحاذي هي ار ان داكوغ دونك تعطيني هي سينوس على الكوسينوس سينوس في على كوسينوس في بطبيعة الحال عندك ار تي هنايا هي ار تي شنو هو الوتر لي بوسينوس واش كتسميوه دونك عندك هو ار سور ار على ار تي ار ان سور ار صافي طبقتي العلاقه ديال طونجونت في تيكال سينوس في على كوسينوس في دونك انت الا نسيتي شنو هو كا غتطبقي هاد لا غولاسيون عقل على ان كا ايتيغال كوا كا ايتيغال طونجونت في داكوغ دونك ايتيغال طونجونت في يعني غادي دير جوست المقابل على المحاذيه تمشي لك ار مع ار غتبقى لك ار تي على ار داكوغ دونك هادي باش كنعقل عليها الا نسيت دونك كا قلنا كيساوي طونجونت في كيساوي هو ار طونجونسيال على ار نورمال داكوغ دونك ار طونجونسيال عندي ايتيغال في ليكزيرسيس قلنا ا 0.5 ايتيغال ا 0.5 دونك غيكون عندي مشكل جو بونس في ار نورمال دونك ما عنديش ار نورمال دونك باش نلقاو ار نورمال فنظن لكم شنو غادي نديرو فكر مزيان ممكن توقف الفيديو شنو غادي نديرو دونك اش غادي نديرو لا بروجيكسيون سولون لاكس او ايغريك دونك غالبا ار تي كنلقاوها بواحد لا بروجيكسيون ار نورمال كنلقاوها بواحد لوطر بروجيكسيون داكوغ دونك ما غاديش نحفظك ما غاديش نقول لك هذيك باش كنلقاوها المهم حتى هي وحده كنلقاوها بان بروجيكسيون سولون ان اكس الاخرى كنلقاوها بلوطر بروجيكسيون سولون لوطر اكس بطبيعة الحال دونك لا بروجيكسيون ناخدو لا غولاسيون لا دوزيام لوا دو نيوتن تنقين دو نيوتن donc P plus F plus R est égal à M à G d'accord projection دابا على l'axe O Y غتعطيني كوا قلنا كنكتبو هادي بطرمات العين P Y plus F Y plus R Y est égal à M A G Y d'accord puisque le mouvement se fait sur l'axe OX donc H Y est égal à 0 donc غتعطيني هادشي غتعطيني 0 d'accord دونك غادي نرجعو للشيما ولا غادي نعاود نرسم شيما اخرى دونك عندي هذا هو دونك عندي هي بي نحاول ار غتكون هي هادي صافي دونك بي وهذا هو لاكس و ايكغيك دونك لاكس او اكس هو هذا ماشي مشكل هذا هو لاكس او ايكغيك دونك هادي هي اف داكوغ دونك غندير لا بروجيكسيون ديال بي لا بروجيكسيون ديال بي على او ايكغيك شنو غتعطيني لا بروجيكسيون ديال لوريجين صافي كيعطيني هاد لو بوين لا بروجيكسيون ديال ليكستريميتي غتعطيني هاد لو بوين هذا دونك هادي هي بي ايكغيك هي هادي دونك هاد لو بوين دونك هادي هي بي ايكغيك دونك بي ايكغيك اش كنلاحظو كتساوي هي بي لا ميم يعني عندها لا ميم نورم هي بي داكوغ دونك غادي نكتبو هي بي داكوغ ولكن بويسك بي ايكغيك يعني تو سونس كونترير ديال ايكغيك غادي نديرو هي موان بي داكوغ نعاود عندك بي ايكغيك عندها لا ميم لونغور مع بي يعني عندهم لو ميم انتنسيتي داكوغ غادي نكتبو هي بي و بويسك بي ايكغيك دونك غادي في لو سونس كونترير ديال او ايكغيك غادي كنزيدو واحد لو موان اف ايكغيك
اف ايكغيك إلا درنا لا بروجيكسيون ديال اف كيدير اف مع او ايكغيك بيربونديكولير، قلنا اي فيكتور بيربونديكولير على داك لاكس تقدر تعطينا لا بروجيكسيون ديالو زيرو، دونك غيعطيك لا بروجيكسيون تعطيك ان بوان، دونك اف ايكغيك تيغالا ا زيرو. مزيان، دونك بقات لي ار غادي لا بروجيكسيون متفقين. ممكن نجيبو هذا نديرو ليه واحد لا ترانسلاسيون، ممكن نخليوه، دونك غادي نديرها بلون اخر. دونك لا عندك لا بروجيكسيون ديال الاكستريميتي هي هادي، لا بروجيكسيون ديال لوريجين هو هذا، دونك هادي هي ار ايكغيك. دونك الا درنا واحد ترانسلاسيون لهاد ار ايكغيك شنو غادي نلقاوها كتساوي؟ هاد ار ايكغيك غنلقاوها كتساوي ار نورمال، داكوغ. دونك ار ايكغيك راه كتساوي ار نورمال، دونك غادي تكتب ليه هنايا ار نورمال. بويسك هاد ار ان يعني غاديه في لو سونس، ولا هاد ار ايكغيك غاديه في لو سونس لو ميم سونس ديال او ايكغيك، غادي نديرو بلس، داكوغ. دونك هاد لا ريلاسيون شنو غتولي؟ دونك هي موان بي بلس ار ان تيغالا زيرو، دونك ار ان تيغالا بي تيغالا ام فوا جي، دونك اللي هي 0.5 فوا جو بونس خدينا جي خدينا 10 دونك اللي هي 5 نيوتن. دونك K est égal à quoi? K est égal à قلنا هو RT sur RN. RT خرجت لينا عطاوني فيها 0.5 و RN هي 5. دونك جيسبيغ منكونش غلط في شي حاجة. عندك هنا M هي 0.5 G هي 10. مزيان RT 0.5 sur R. مزيان دونك K est égal à quoi؟ دونك غتخرج ليا هي 2.5 نيوتن. دونك هذا هو الكوفيسيون ديال لو فروتمون. دونك بدينا واحد لا كيسيون مثلا الا قال لي كالكولي ولا دوني في مثلا شحال كتساوي في، لقينا كا كتساوي هي عندنا كا قلنا كتساوي هي طونجونت في، مثلا طلبوا مني في، متفقين. دونك كيفاش شحال كيساوي طونجونت في؟ قلنا كا كتساوي هي 2 سي با نيوتن ماشي نيوتن، سي با نيوتن. دونك نيوتن على نيوتن هو 2,500 unités. D'accord, donc K est égal à tangente phi est égal à 2,5. D'accord, 2,5. Donc, puisque tangente phi est égal à 2,5, donc phi est égal à quoi? Donc, كيفاش كنحسبها بالكالكولاتريس؟ دونك هاد لا ريلاسيون كيفاش غنحسبو بالكالكولاتريس؟ يعني ابارتور من طونجونت في. دونك كنديرو الداله كتسمى الداله العكسيه في المات، ما عقلتش على سميتها اون فرونسي. دونك الداله العكسيه في المات كيفاش كنلقاو مثلا عندك في طونجونت في تيغال 2,5، دونك في تيغال اكوا. دونك الناس اللي ما كيعرفوش هادي لا ريلاسيون ديالها راه ساهله. دونك عندك طونجونت في تيغال 2,5، دونك الا بغينا نعرفو في كنديرو شيفت دونك هنا الكالكولاتريس راه على الدوغري، متفقين على الدوغري. دونك فاش نديرو هنا شيفت طونجونت 2,5 غتعطيني في، دونك هي 0,004 دوغري، متفقين. دونك بالنسبة للراديان نشوفو راديان 4 نديرو شيفت تيغال موان 0,74 يعني راديان، داكوغ. دونك هادي هي المهم انك خصك تعرف هاد القوالب ديال الكالكولاتريس. وبالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش الكالكولاتريس تحيه ليهم، الناس اللي في الباك وباقي ما كيعرفوش الكالكولاتريس زعما راه تحيه ليهم من هاد المنبر. اذا كملنا البروميير اكزرسيس، داكوغ، او لا لو دوزيام اكزرسيس، داكوغ. دونك دابا اون باس على troisième exercice. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.